فوازير أكلة مفنونة. يا مساء الفرحة والضحكة الحلوة، معاكم مونيكا ميشيل، وكل سنة وكلكم طيبين. ودلوقتي معايا حل طبق امبارح، والحل هو فيلم أفواه وأرانب. وجه وقت آخر فزورة من أكلة مفنونة، وهنكشف سوا آخر طبق. الأولى مكان أخضر تهرب ليه من الزحمة، ناس تدخله تدور على النفس من كتر الكتمة. والتاني عايش جوه المية من غير كلام، ملوش صوت ولا يعرف الملام، يتباع بالكيلو ويتاكل كتير، دايما ساكت مهما يكون المصير. هي حكاية هند وواكد، جواه بتبان كلمتين، ركز في الساكن والمكان، هتعرف الفيلم من غير لا لف ولا دوران. وهنسيب دلوقتي الفزورة المفنونة وهنعرف عن الأكلة معلومة. ودي بقى آخر رحلة هنسافرها بالزمن مع بعض. هنسافر لوقت المصريين القدماء. هتشوف إن النوع ده من الأكل كان أول أكل معلب، كانوا بيملحوه ويجففوه في الشمس ويخزنوه لفترة طويلة جدا، بس مش بيتخزن في علب معدن، لأ طبعا في الفخار. وبكده بقى أقدم أكلة تتعلب وتتخزن في التاريخ. لو انت مسافر وقتها بقى، هيكون هو أول أكل يقدمهولك تاخده معاك في السفر، بسبب طريقة تخزينه وحفظه اللي اخترعوها قبل الفريزر. والأحلى بقى إن بقى في أنواع منه ليها موسم مخصوص إحنا بناكله فيه كشعب مصري أصيل كده، وهو قرب الوقت ده. ها، عرفت إيه هي الأكلة؟ طيب وصلت لحل الفزورة؟ اكتب تحت في الكومنتس. ودي كانت آخر فزورة للأسف من فوازير أكلة مفنونة، واستنوا الحل المرة دي في الكومنتس. انبسطت جدا معاكم، وياريت انتوا كمان تكونوا انبسطتوا. وكل سنة وكلنا طيبين، عيد فطر سعيد، ولسه الجديد جاي. كنت معاكم مونيكا ميشيل على مونيكروفون في فوازير أكلة مفنونة، بالفن معجونة حلتها. طب استنى، هتتسلى لسه كتير فوازير أكلة مفنونة.